السلام عليكم. بحب أحكي لكم عن ال assignment function. شرحنا الأبسوليوت في المحاضرات. اليوم راح أحكي لكم مثلا على سبيل المثال في آه، عندنا مثلا الأبسوليوت. اليوم مثلا بالassignment موجود مثلا عندنا max. الماكس list return the max value from a list of number. طيب هاي ملف الإكسل. نكتب مثلا هون يساوي ماكس، ونكتب رقم 10 5 15. انتر. هون في عندي الجهاز لازم سيمي كولوم، فاصلة منقوطة، أعلى شيء 15. ممكن واحد ثاني ما يحل بالطريقة هاي، حل بالطريقة هاي مثلا 2 -5 9 20. أكتب هون يساوي، وأظل التقديم وأسكر القوس وأدوس انتر. إيش أكبر رقم كان؟ 20. مثلا يساوي المينيموم، وأظلل أسكر القوس وانتر. الطريقة الثالثة يساوي، ثم أدوس على الفانكشن هنا الإكس، وأنا أحط أول وأدور على المينيموم مثلا أو الماكسيموم. هاي المينيموم. أوكي، وأنا أظلل كذا. هاي أوكي، فأعطاني السالب 5 أقل شيء هون 66. أقل شيء صارت 2. ليش كمان في، بس هذا توضيح إنه إيش أنا بدي من الأسايمنت. تمام شباب، يعطيكم العافية.